ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه أمطارة سنية، كرديتهم طيبة والسلع مزوجة براد ما شاء الله تبارك الرحمن. 7/3 1440 يوم الخميس الساعة 9 الصبح. ما شاء الله. إلا الله. النبهانية سيول غزيرة ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يحفظ الجميع، الله يحفظ الجميع، الله يحفظ الجميع. لا إله إلا الله. اليوم الخميس 7/3 1440. أخوكم أبو تميم النويسي. لا إله إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وهذه اللي جاية ها ما شاء الله. هذا ما تشهده يجرون حفر الأرض سيول تاريخي. الخميس 7/3 1440 الموافق 15 نوفمبر 2018. إفطار غزير على المسجد المويه نص المسجد. سبحان الله. اصبر كم بالله وش يسوي يربع كلك وش بتسوي هالحين؟ وش بتسوي؟ تعرفوا وش يسوي هالحين؟ وش بتسوي؟ وش بتسوي؟ يلا رح سم بالله. ايه مشدود ان شاء الله. جاهز؟ انا جاهز. عليك خلهم كل واحد يعقد عليه بعد. كل واحد يعقد عليه. تركي ما ينفع. اسمعني. راح جاهزين ان شاء الله. الحمد لله على السلامة. هي ابشر بس سعد يا ابو علوش ان شاء الله بيظهرن. هذا الرجال وراهم يغوصون عانعه سباحه كمل لهم طاقم كله سبابيح. ابشر بس سعد ان شاء الله. هو الوايت ما اشوفه تشوف. اظهرن يا ابو علوش. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. الحمد لله. الله اكبر الله اكبر. بيضاهم جيهكم النشام. ابشر بالفرج يا ابو علوش. ابشر بالفرج. هذول عن مالك كلهم اللي يسبح واللي معه. ابشر والله بس شوي قوم
الله.